الحوت الازرق امبارح في ليبيا والجزائر، واليوم في الضبعه 19/12 بحار الضبعه الساعه 4:30 بعد العصر. سبحان الله. اليوم 20/12/2019 زي ما انتم سامعين كده صوت الحوت الازرق امام كوبري رومل. هو جاي دلوقتي من عند شاطئ رومل، هو في اللاجون دلوقتي زي ما انتم شايفين كده، يعني زي ما انتم سامعين الصوت برضو. هو جاي من قدام شاطئ الغرام. حاجة يعني سبحان الله. هو خلاص هو يعني جه مطروح الحمد لله، وصل هو داخل على المينا دلوقتي، يعني مستنيين اهو عند كوبري رومل. هو زي بتعوم برضو.